كيبدا الفيلم ديالنا اليوم في جزيرة بيرغ اللي كان فيها سباق ديال التنانين واللي مشاركة فيها ستيرد وكل فرسان التنانين، وكان فيها حتى هيكاب ولكن كان مختفي. وغيفرح ستوك حيت ستيرد ربحات السباق وحيت غتولي الزوجة ديال الابن ديالو المستقبلية. هيكاب كان راكب فوق توسليس، وهنا غيطلع بيه للسماء بسرعة كبيرة باش يستكشفوا العالم ويعرفوا انواع جديدة ديال التنانين، وغيطيحوا من السماء. وهنا هيكاب غيطلق الاجنحة اللي صوبهم باش يطير بهم، وغيطيروا هو توسليس وكانوا خالقينه، ولكن غتخرج لهم حجره على غفلة. كان غيضرب معاه هيكاب كون ما كانش توسليس اللي قدر يعتقو، وكان معصب عليه حيت كان ديما ما مسوقش. ومن بعد كيحيد الخوذه ديالو وكنشوفوا باللي كبر والشكل ديال وجهه تبدل، وهنا غنعرفوا باللي دازت 5 سنين من اللي قدر يغلب التنين الكبير. وغنعرفوا عاوتاني باللي ولا مهتم برسم الخرائط، وهذا الشيء راجع انه ولا مهتم يعرف شكل العالم. وهنا كتجي عنده ستيرد هي والتنين ديالها، وكتبدا تهضر معاه وكتعاونو يرسم الخرائط، وكتسول على السبب اللي خلاه ما يحضر السباق، وكيقول لها باللي هو ما عجبوش الحال حيت الاب ديالو بغاة يكون زعيم الجزيرة وباللي هو ما باغيش يكون الزعيم. وعلى غفلة كيشوفوا دخان كثير خارج من الغابة.